ما كنتش كنتسنى من شي واحد معروف يدير بحال هكا ويستعمل ديك الشهرة ديالو على الدريه، ولكن في الاخر حنا غنشوفوا اش غيطرا. السلام هلال، معك اسماء 21 عام، كبرت في عائلة عادي، ماشي لاباس علينا ولكن ماشي فقراء. والديا بجوج كانوا خدامين، بابا كان directeur ديال ال marketing في واحد الشركة multinationale، وماما خدامه في بنكه. اختي راك لاباس كيفاش pas mal؟ ما عندكمش فيلا كبيرة piscine والخدامات، ما كتقولش لاباس عليا. انا ما كانوش عندي خوتي وكنت ديما كنقنط، راك عارف ما كاين ما يدار، تبقى بوحدك في الدار، لا مع من تهضر لا مع من تلعب. هادشي فاش كنت صغيره. ولكن حاجة اللي كانت كتعجبني بزاف في والديا وما كانوا ديما كيفكروا فيا وكيحاولوا يعمروا ليا وقتي ب des activités بحال des cours ديال اللغات، sport، شي حاجة اللي نستافد ومنها ندوز بها الوقت. باقا نعقل فاش كانت عندي 17 عام وتشريت اول تليفون ديالي، حيت بابا كانت عنده ديك الفكرة ديال غير ليا قرايتي، ولكن مع جانيت كوفيد كانت مزيانه، درت ليه السبه وكانت القضية ديال القراية عن بعد، فكان خاصني باش ناخذ التليفون. في ديك ال période فين كان vraiment داك ال pic ديال les influenceurs، بزاف ديال الفيديوهات كيطلعوا على اليمين على اليسار، بنادم جديد، وانا يلاه داخله تقريبا لهذا الشيء كامل. ودرت انا page في تيك توك بديت كنبوستي فيديو مرة مره، داكشي عادي، ماشي كنشطاح ولا كان for fun. في الاول كانوا كيشوفوها غير صحاباتي وشي ناس قلال من المدرسة ولا كنت déjà كنعرف، ولكن راكم عارفين تيك توك كيبقى يبين الفيديوهات واخا هكاك الناس. وبشويه بشوية نعقل كاع على النهار فين تعرفت كندير تيك توك. هي في ال confinement درنا جروبات ديال القسم، وجا واحد الدري صيفط ليا lien بيني وبينه وقال لي واش انت هي هادي؟ قلت ليه اه. قال لهم في ال groupe، ايوا صافي بقى كيصيفط لي ميساجات واش وليتي كديري تيك توك. وداك الفيديو خصوصا اللي صيفط ليا شهر وما خلى حتى groupe ما تصيفط فيه، واحد الشوهه راه ما يمكنش. ولكن صراحة كان عاجبني الحال، خصوصا كانوا بزاف ديال les compliments عليه. واحد الليلة كان عيط ليا بابا قال لي اجي بنتي نهضر معاك. انا ما كنتش عارفه علاش، مشيت عنده، بنتي راه بغيت غير نسولك، عندك تمشي انت تكوني بحال هادو، هاد الشيء راه غير تخربيق ومعصية. وكيهضر وهو كيوريني واحد ختنا جالسة كتشطح في التيك توك، وقول لي تابع علاش داخل كدير تما. صافي هذيك الساعة سكت وقلت يا ربي غير ما طلعش ليه ال page ديالي. مع سالا هضرتو مشيت ديك الساعة مسحت كاع les vidéos اللي عندي. وفاش عاودت لصاحبتي هادشي قالت لي انت ديري قضية، ردي ال compte privé وخلي فيه غير الناس اللي كتعرفي، بحال اللي كنعرفوك حنا déjà في المدرسة ولا اللي déjà عندك، هكا ما يدخلش الغاشي. قلت فكرة، ما تنساوش انا راه باقا جديد على هادشي، بحال هاد les infos راه كيقولوهم ليا داكشي اللي درت. ولكن الحاجة اللي ما كنتش عارفه ديك الساعة هي انه مور جوج سيمانات غنبدا نفكر نرد ال compte كي كان، حيت صراحة كانوا عجبوني دوك ال comments ديال الناس بزاف، بنادم ما كيعرفكش وشي واحد كيهضر معاك عمرك تلاقيتي به، partage وكل شيء. والصراحة حتى les vidéos اللي كنت كندير كانوا زوينين. وهنا كتبات راه لقيت واحد نصيفطو لك ولقاتو صيفطات ليا. واش غنقول لكم، هي ما معرياش، هي ما نايضاش كتشطاح ودردك، ولكن راني فهمت علاش كاين قوة les commentaires وال partage، داكشي مفهومه تبارك الله. صافي قلت مع راسي نقدر كاع نبقى نحطها مرة مرة وما نكثرش، وداكشي ما يكونش معيق بزاف. واحد المرة حطيت فيديو كنبين فيه شوية الجسم ديالي صراحة، وتكبوا عندي الدراري في الميساجات واكثر من 100 واحد، ما كاين غير زوينة شاد بوكيسه، وكانوا بزاف ديال الخليجيين منهم. عرفتي بقيت غير كنضحك ديك الليلة، غير وحدين بقاو غير كيتعنبوا ووحدين بقاو كاع كيقولوا لي انا من البلاصة الفلانية بغيت نتعرف عليك، راه ناوي الحلال. كاين شي واحد ناوي الحلال كيقلب عليه في تيك توك. صافي بقيت متلفه الوقت بدوك les messages ونسوني les vidéos. كما قلت لكم ما كنكثرش، ما معيقاش، كلشي هو هذا. فاش بقى الشهر الوطني كنت حيدت كلشي، واحد ال login درت باش عاوتاني ما نضيعش قرايتي، والحمد لله داكشي داز مزيان، نجحت نقطة مزيانه. وهنا بديت كنانسيستي عليهم يشريو لي تليفون احسن من اللي كان عندي. وهنا اختك اسماء شرات اول ايفون ليها، طرت بالفرحه. وفي ديك الوقيته نيت فين خداو لي التليفون وقلت اجي نحط دابا شي فيديو عاوتاني مده ما لحت من قبل الامتحانات والحفاظه او ال qualité الجديدة. صورت شي ثلاثة، اختاريت احسن واحد بوستيتو. الغد لي الصباح نط لقيت تيك توك ديالي مفرقع، الفيديو ضربات شي مليون ديال les vues في ليلة. فرحت، DMs عاوتاني كنقول لك شي 500 وكثر الروينه. ولكن message واحد اللي اتيراني هو ديال واحد القطاري، قال لي علاش ما كديريش les lives، الا درتيهم راه نبقى نتهلا فيك ونصيفط لك الهدايا. ايوا غرني الشيطان، واصلا ديك الوقيته بنادم كيقولوا حكا تيك توك سبع نمر قرد. قلت ما تعرف تصدق ليا ونبدا نتخلص بحال هادوك. وبكثرة ما بقيت كنزعم بزاف نسيت الهضرة اللي كان قال لي بابا على داك الشيء، وثبتاتني في واحد الوقت، وبان كاع اللي كيديروا هاد الشيء راه كيعبدوا الفلوس وما كيفكروش في السمعة ديالهم الى اخره. المهم ملي قال لي الخايج ديك الهضرة، اول حاجة درت دخلت بديت كنتفرج اللايفات، كنعطيهم قتله باش نعرف داك الشيء كيدير. من live live كانوا شي وحدين شوية هبل، اللي كيضرب راسو بالبيض، اللي كيكب الماء، وبنادم كيدير الشوهه على قبل الفلوس. ولكن شفت also شي بنات غير كيهضروا مع ال viewers وصافي. انا قلت غندير بحال هادو، نطلق live نشد الستون به وصافي نشوفها كي غطرا نعيشوا التجربة. والديا كانوا خارجين واحد العشية قالوا يلاه معنا، انا ما بغيتش نمشي. علاش؟ باش نبقى بوحدي في الدار وناخذ راحتي. مع خرجوا طلقت ال live، مع دخلوا بعدا شي 10 الناس، قلت هادشي راه واقيلا ما يخدمش مزيان. بقيت غادا كنهضر معاهم هما نيت شكون نتوما عرفوني. المهم دازت واحد 5 دقائق حتى ولات 400 دقه واحدة. فرحت صافي، طلقت شوية الموسيقى في البيت، بقيت هكاكا شاده الستون كنقرا في ال comments، نجاوب هذا نسول هذا. واحد. واحد الوقيته واحد صيفط لي بزاف ديال الوردات، وكان كتب واحد ال comment اللي تبينا، قال لي بديت تشطحي بحال الفيديوهات اللي كديري ونصيفط لك سبع. وكما قلت لكم قبيلة شفت الفيديوهات اللي كدير دابا ماشي شطيح، ما نجيو من الاخر كتحلون. انا في الاول كنت مترده، ولكن ما حبسش ليا من دوك الورود، وانا عارفه بلي داك الشيء راه كنتخلص عليه في الاخر. قلت ماشي مشكل، بدلت الموسيقى وبديت كنشطح، ما داك الشيء فهمتي في القانون كيف ديما. ما داز 2 دقائق هو يصيفط ليا بصح السبع اللي قال. انا ديك الساعة بحال التعميت، بقيت اللي قال لي كنديرو. بداو تاني كيصيفط ليا حيدي حق الفوقاني، بقاي غير بداك الشيء لابسه لتحت، وانا راك عارفه ما زعمت وجاتني في الشكل. بدا كيسباميني عاوتاني في دوك ال gifts اللي كنتخلص عليهم. بدا كيعاوتاني تبدل لي الراي، كنقول لا اصلا عادي راه لابسه من التحت شي حاجه، نط كاع لبس واحد اللعيبة اللي بحالها كتلبس من التحت mais في نفس الوقت مقاده، ورجعت للكاميرا كنشطح به. مورا هادشي بشوية كنسمع الباب ديال الدار، عرفتهم جاو، طفيت ال live دغيا، تقاديت، خرجت عندهم بحال ما كاين والو. التليفون حطيته في جهه، انا جالسة مع والديا، ولكن دماغي بقى بحال كيدور شنو طرا. واحد الدماغ كيقول لي مزيانه، ما عرفت خصني نرجع نشوف شحال ربحت، ودماغ اخر كيقول لي هادشي ما كيدارش، وتخيلي بابا كيشوفو حشومه ديك الهضرة اللي قال لك والشرف ديالك. عرفتي هادشي كيدور ليا في راسي وانا كنشوف ليه في وجهه. شوية وانا نرجع لبيتي، جبت التليفون بديت كنقلب في داك الشيء. تخيل في live ديال ساعتين تقريبا ضربت 6000 درهم غير ديالي. راه ما يمكنش نقول لك عييت ولا بقيت فرحت، ما فكرت لا فيها شنو درت ولا دوك الهموم مشاو. ما كاملة حتى يومين عاوتاني نفس الفكره، طلقت live اخر، نفس الحاجة كتعاود كل مرة وشحال كتجيني، وبقات غاده مكملة لدرجة جات الدار غريبة انني مبقيتش كنطلبهم على فلوس، حيت وليت كاع داكشي اللي كنحتاج كنشريه لراسي. خسرت اغلب فلوسي في الحوايج و commander ماكدو الصباح الليل Glovo. ماما بدات كتشك فيا باللي كاينه شي حاجه، ونقول لكم كاع الواعره هي ماما كانت حل لي انا compte بكري في البنكه ديالها، زعما قبل من بنادم يدير 18 عام، بحال كانت نائبه عليا ولا ما عرفت، ولكن انا كنت مشيت درت compte في بنكه اخرى باش هي عمرها تشوف هاد الفلوس وكل شيء. ما علينا، فما شايفه هي والو في ميكا. ولكن واحد العشية كنت غير جالسة وتقول لي بنتي نسولك، قلت لها شفتك مؤخرا كتخسري فلوس بزاف وكثر من داك الشيء اللي كنعطيو، منين كتجيبي هاد الفلوس؟ انت واش مرا دابا غتلعبي مع واحدة خدامه في بنكه، خدمت هي تحضي شي 100 درهم مشات من هنا، انت غدوز على الدكة كتلقى حاسبه معاك حكا معاك تو الصباح خدات بيك تيسي 80 درهم 70. ما عرفت ما نقول، وما عرفت انا حماره ما وجدتش الجواب لهذا الشيء، ولكن ديما صاحبتي هي الحل. قلت لها انا وصاحبتي راه بدينا بحال واحد ال mini projet، كنبقاو نكومونديو حوايج en ligne وتعاود فيهم هي البيع، راه داكشي كتشوفي مرة مرة كيجوني les commandes. قلت انا هنا دماغي دغيا مشات تقول لي وريني هاد الحوايج وغنحصل، mais ما تسوقاتش. قلت لها مزيان هادشي تبارك الله، الله يكمل عليكم، ولكن هادشي غير دابا في وقت القراية لا. لا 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 داكشي اللي كاين ماما. دابا سير داز شي شهرين كندير شي فيديو كل يومين، live مرة في 2 سيمانات، هادشي باقي الصيف، وكنت كنقول راه غير مدوزه الوقت ومن هني تجمع فليسات باش منين نبدا العام نحيد عليا هادشي. واحد الصباح ويوصلني ايميل من الشركه، قالوا لي بلي راه شفنا ال contenu ديالك عجبنا، بغينا نديرو معاك collab، غتكوني موديل في داك الاشهار. انا ما فهمتش ال plan مزيان، ولكن قلت all good نمشي نشوف داك الشيء كي داير. جاوبتهم قال لهم ماشي من العاكزين. في العشية خلاو لي lien Zoom نديرو زعما meeting في الاول تفهموا على ال details وهاد ال collab. داك النهار نيت كنت جالسة في الدار، صورت تيك توك بهاد ال motivation ديالهم حطيته. جا الوقت فينا نهضروا في هاد ال meeting، كنت انا وال directeur ديال هاد الشركة وكنزيد انا واحد ال influenceur اخر، انا صراحة ما كنعرفوش mais فايته سامع عليه وفايت مصاطحه مع وجهه في شي فيديو شي نهار، راك عارف كيكون شي وحدين بحال هكا. صافي كيشرحوا لي شنو هو ال concept، فهمت باللي كما قالوا غنكون موديل وداك ال influenceur حتى هو غيكون معايا، وداك الشيء غيدوز كامل بال voice over ديالو هو، يعني هو اللي غيهضر في الاشهار. تفاهمنا على الثمن وفيديو ديال 50 ثانية ما كاملاش دقيقة غناخذ فيه 6000 درهم. انا راه ديك الساعة 6000 درهم واو، خصوصا جاية من الطريقة هذه ومن نيت غندير اشهار. انا اصلا يدوا معايا يفرحوني، اما نقد مشيت انا ندير live دير هادي دير هادي نطلع نعقل. كنا درنا الجمعة نديرو ال shooting ديال هاد الاشهار، كانت باقا يومين، صيفط لي واحد السكريبت باش نفهم exactly كيفاش غدور القضية ونجي فاهمه. نهار الجمعة نضت الصباح فطرت دغيا وخرجت من الدار، هادشي of course ما في خبرش الدار وما قلت لهم اصلا راني خارجه. مشيت نيشان localisation اللي صيفطوا ليا، دخلت وانا نلقى واحد العالم اخر، الضواو بزاف، الناس كثار. تلفت حتى عندي واحد خيتي قالت لي السلام، واش انت هي البنت اللي غتصور اليوم؟ قلت لها، قلت لها اجي معايا راهم كيتسناو. سيرت بعتها، دخلنا وانا نلقى داك ال influenceur في البلاطو. دغيا قالوا لي سير بدلي حوايجك، داروا لي ميك اب ودخلت لل scène بدينا كنصوروا، وديك الزربه كاع عاوناتني ما فكرتش بزاف، داز داك الشيء هو هذاك. ال réalisateur عجباتو خدمتي، وخصوصا مني عرف بان راه عمري درت هادشي قبل. سالينا التصوير vite fait، بقينا كاملين كنهضروا، خرجت ومشيت بحالي للدار. الطريق كاملة وانا كنفكر وكنضحك، كنت فرحانة حيت بديت كنفكر كاينه possibilité نديفلوبي ال carrière في هذا العالم، و finally نقدر نقول للدار على هادشي كامل اللي كنت كندير، حتى كلشي مخبي عليهم حيت هما شوية ما عرفت كيفاش نسميها، ما عزيزش عليهم اي حاجة خارجه هذاك الاطار المسطر ديال القراية خدمة البيرو، عارفهم غير غادي يحبسوني ويحبسوا لي هادشي كامل. هادشي علاش خبيته، ولكن دابا كنشوف باني نقدر نقول لهم راه هذا، وديك الساعة تقبلوها حيت ماشي هي كندير لايفات وكنشطح وكيصيفطوا لي السبوع. مور ما رجعت من. ال shooting، يلا دخلت للدار لقيت داك ال influenceur مصيفط ليا message وكتب لي بلي عجباتو الخدمة معايا وراه عنده واحد الاشهار اخر راه بغاني نجي نخدم معاه فيه. وديك الساعة ما جاوبتش، خليت ال message هكاك، مشيت دوشت وبدلت حتى دازت شي ساعتين وقلت ما تعرف تكون شي حاجة اخرى اللي حتى هي plan اللي تقد تزيد بال carrière ديالي للقدام. اش من carrière اختي؟ طلقتي شي 20 live في تيك توك وليتي الخليجيين تصيفطوا لك كبيسو ولا ما عرفتش هما مكبوتين، سميتيها حتى عندك كا وتزيدني بالكا. تي واش كتسحابي راسك في هوليوود ولا تا شي مسخه انت طلعت لك في كورونا وكلشي جالس كيتفرج وصافي؟ ندوزوها لك ما علينا. عرفتي كتفكرينا في شي وحدين هذاك كيدير شي فيديو في دربهم ولا شي reel كطرى لشي وحده ولا شي واحد شي حاجه، ومن بعد كيبدا يقول لهم السلام انا ال fans ديالي راه في القلب وعزاز، تكمش. ولكن راني تي هذيك راه كيدسروكم هادو ديال الاشهار كيبدا المنوالاج. كنت ضد بصراحة في دوك الشركات اللي كيبقاو يعيطوا على دوك ال franchises، دوك الكيليميني ديال المغرب، والله يجيبوك شي influenceur ما كيهضرش بال français والاشهارات فين كيخليو داك الوقت. كنت ضدهم، كنقول علاش كيمشيو لعند هادو وانا عارف كاين ولاد الشعب اللي غيجيبوا لهم الناس اكثر ويدير لهم اشهار احسن، ومنها تكون شي حاجة اللي كتنطابق معنا المغاربة. غادي تتكلم عليا انت في اد المغاربة راه 95% ولا اكثر راه كيشبه ال influenceur اللي كيدرج، ماشي هذاك اللي كيجي يطلق على الكيليمينيتو ديالو. ولكن ملي كتجي تفكر والله الا مزيانه في بنادم باش يعلموا امهم يتنقاو بزز، وانت زيد دابا تلقى شي جوج خراوات هذوك اللي مضاربين ولا ما عندك ال couple، وبنادم حتى هو حاضي ومتابع داك الهبال ديالو، هما جالسين اشهار ورا اشهار، وكو كانوا شي ماركات يتساهلوا. المسطي على خوه. ما علينا، نلقاو ثاني مضاربين مع شي واحد من هنا ولا ولاو ثاني في شي دعوه في المحكمة. ايوا صافي رجعت للتليفون وجاوبته، ومع جاوبت عاود صيفط لي message. المهم بقينا كنهضروا في التخربيق، شرح لي داك الشيء صدق راه بصح اشهار، هضرنا في الثمن، قادينا كل شيء. وهذا الشيء كامل نعاود نقول لكم بلا خبار والديا، وهذا الشيء بلا خبار حتى ديك ال boîte de prod اللي خدمت معاه، حيت انا في الاول يسحاب لي حتى هادشي داخل معاهم وهو كيعرفهم وهما كاملين حاجة وحده. كان دار معايا نتلاقاو في شي بلاصة باش نتفاهموا اكثر على ال projet. ويلي قديم هادي، نتلاقاو نهضروا في هادشي كثار، تلقى ما وراء تخربيق والو، باغي يطلق عليك شي سبع. درت معاه غد ليه في العشية وقال لي هو اجي عندي للاستوديو، قلت ليه صافي OK يعني نتلاقاو فين تلاقينا ديك النهار. هو يقول لي لا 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 هادشي ما عندوش علاقة بديك ال boîte، هذا projet ديالي بوحدي. وزاد قال لي بلي هادشي confidentiel وعافاك زعما دابا ما تقولها حتى واحد ما تخرجيهاش. لا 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 ما تخافش هادشي غيبقى بيني وبينك. انا جاتني في شكل، لكن قلت راه زعما شي حاجة ديالو personnel باغي يخدم بها في الجنب. وعجبني حتى هذا ال plan ديال دخلت في هادشي وهذا projet ديالو حكا اشهار من الهيل boîte من هنا، وكيقول لي استوديو، فرحت غنمشي لشي استوديو عاوتاني. بديت كنحلم بزاف، صافي في بالي راني موديل دابا مشهورة وغنبقى ندير les pubs بزاف وال carrière ديالي غتزيد تكبر. واختي راه قلنا لك ما عند دين امك carrière، تيك توك ماشي carrière. كما قلنا حتى حنا 4 سنين وحنا في هاد ال chaîne و consistent وكل شيء، وباقي كنضربوا ال carrière من 8 حتى ل 5 العشيه. تيجي تيسحب كاع حكا les pubs studio، وغدا ملي ما يبقاش بنادم يحملك. ما هي هذه هي ال carrière؟ غتقول لي لا راه بحال الا عندك حتى شي حاجة حرفه ومشيتي لشركة راهم يقدروا يجريو عليك. ولكن تقدر تلقى شركة اخرى الا مثلا انت مشهور في المغرب، الناس اسيدي مابقاوش كيحملوك، طلع لك الحوت، ما عرفتش طرات شي plan عرفوا انت دابا لا شيء. شنو غتقلب على شي مغاربة في المريخ تطلق عليهم عاوتاني الخيطانوس ديالك، ولا تمشي تقلبي على دوك الخليجيين اللي كانوا كيصيفطوا السبوعه؟ وهي بصراحة هذه ماشي شي فكرة خايبة بزاف، تقدري تمشي بزاف تقلبي عليهم، ما كنشجعكش على هادشي، انا دابا كنفكر راسي كيهضر. ولكن الا كنتي مثلا دري صراحة تقدر تمشي حتى للخليجيين يقلبوا لك، قايلين شي ماركات تقدر تعجبهم. انا شفت هادشي في دبي، واحد المغربي دوا معايا ملي كنت تما، قال لي حكا ما حكا خدام في اوتيل. هذه كاملين كيقولوها بعد دوك الدريات اللي خدامين مع السبوعه كيقول لك اوتيل. سبحان الله الاوتيلات كيموتوا على المغاربة. ولكن انا ملي شفتو ويا ربي تسمح لي، وبالطريقه باش كان كيهضر والتصاور اللي عنده، كنظن وان بعد الظن اثم ان الخليج فيهم السكر، وان الخليج متبعين ريجيم، وان داك الدري الزويون كيعطي لدوك الناس داكشي اللي بغاو وما ياكلوا ليه المسوس المعصوده كيجبدوا ليه العجه. المهم نرجعوا للخدمة ديال ال carrière carrière. الغد ليه فطرت وجدت راسي، ماما فاش شافتني كنلبس مزيان قالت لي فين غادا؟ درت السباقان بصاحبتي كيف العادة، وانا حيت كنت عارفه راه تنخرج في الصباح فغتشوفني علامت صاحبتي قبل بالليل وقلت لها كل شيء باش حتى الا ماما عيطات لها تكوفري ليا. خرجت من الدار طاكسي نيشان للاستوديو، واخا حطني شوية بعيد على ال localisation. المهم بقيت كنخيط في واحد الزنيقات حتى وصلت لقيتو كيتسناني. السلام السلام، بقينا كنهضروا عاوتاني على داك الشيء. موراها قال لي اجي نوريك الاستوديو كامل. وهنا باش نقول لكم الصراحة منين دخلت ما حسيتش براسي مزيان، كنت باغي نرجع للدار. عرفتي داك الاحساس اللي كيجيك كتقول ما جابني هذا الشيء، صافي باغي نرجع نجلس في الدار حدا ماما. ولكن قلت جيت نقضيو غرض. بقى كيوريني وهو كيوري بحال بدا كيقرب ليا شوية بشوية. انا ديك الساعة صافي بديت كنخاف على راسي، mais في نفس الوقت ما بغيتش نخربق داك الشيء. يقدر يكون هو ما قاصد والو، يقدر هو كيقيس بزاف وانا اللي منويه شوية. قال لي صافي ما جلسي هنا انا جاي. انا هنا وضح لي في بالي plan، قلت اجي نطلق ال record في التليفون ديالي ونحطو مخبي، حيت ما كذبش عليكم بديت كنحس براسي في شكل والطريقة كيفاش كيقيسني وعارفوا دابا فين غيمشي ويجي داك القنت. ما المهم ما مرتاحش ليه. بقيت كنفكر وشاد التليفون في يدي وكنشوف على اليمين وعلى اليسار، وانا نقول صافي fuck نوض نديرها. نط نيت حطيت التليفون بحال واحد اللعيبة واقفة فيها بحال واحد الديكور قبلت البيرو، ومع ديك اللعيبة جاية بحال مخشيه مظلمة ما بين والو كاع. شوية. شوية هو جاي وبحال زايدة فيه ضلع، بدا كيقرب عليا face كيقيسني، كيقول انت راه عرفتي شحال زوينة وتباني هنا. انا بقيت كنحاول نكالمي القضية غير باش نمشي في حالي. انا بالي اختي ديك الضلعه اللي جات زايدة غاي يزيدها فيك انت نيت، وعرفتي راه كيما شتي راه حسيت غطرا شي حاجة، وكما قلت لك ما كنقول والو، ما قاده على صداع. شوية بدا كيزيد يزعم ويزير عليا وانا ندفعو. يلا بغيت نجمع زعما الوقفة بحال راك عارف بحال غنمشي زعما كعيت، هو يجرني تخيل عرفتي من شعري، ماشي حتى من دراعي يعني في الاول، يعني بغيت تكرفص عليا. وانا غير باش نقول لكم هي ملي كتشرح راه كدير واحد الشرح اخر، دابا قادينا زعما شوية تعرف اش كاين، كتفرج انت والوالدة انت والوالد الى ال stories راه شي حاجة عائلية ما نعطيوكمش اللاصق. وديك الساعة وانا بين يدو والله ما نكذب عليك الا حاجة وحده اللي طاحت ليا في بالي، وهذا الشيء كامل طرا بسباب داك الشوهه اللي درت في تيك توك، وبابا جا ليا وجهه في البلاصة في راسي. حاولت نريزيستي وانا ندفعو من اللور دفعه مجهده، ماشي ديال لا بعد مني لا ما كاينش، خفت على حياتي، تضرب مع الجنب ديال البيرو طاح بالزربه. هزيت تليفوني ال sac وخرجت كنجري، هو مسكين طايح ديك الطيحه ديال فهمتي بحال باغي ينوض بشوية عليه ديال شنو درتي، اما جا فيني تقعد لقاني في الباب. الجريه وحده حتى للشارع الكبير، اول طاكسي داز ركبت فيها نيشان حتى للدار، واحد الخلعة فيا واحد القلب كيضرب في 700. مع كندخل كنلقى ماما كاينه، قالت لي مالك كيفاش بعدا جيتي دغيا؟ لا عيطت لصاحبتك قالت لي راك باقا معاها، وانا من الاصدقاء. قلت لها لا ما حسيتش براسي مزيان وجيت للدار، عرفتي كنت باغا غير الناس. مشيت لبلاصتي ضربتها بواحد النعسه، غيبت بحال هذاك الجهد وديك الخلعة لعبات لي على الجسم ديالي، مشات لي كاع l'énergie. غير فقت لقيتو مصيفط لي les messages، قال لي هادشي اللي طرا ما يخرجش. ديك الساعة راه باقا ساخطه، قلت له لا راه غندعيك، ويقول لي اللي في جهدك ديريه، جيتي للخدمة ومشيتي ما طرا والو. انا هنا قال لي طن راه عندي الفيديو، عرفتي وديك الزربه باش خرجت راه جاب الله هزيت تليفوني حتى هو. واختي الحمد لله هزيتي غير التليفون، هادي بوحدها راه بخير. بقيت متردد واش نهدو اصلا بالفيديو ولا بلاش، عرفتي تخيل وسط هادشي جالسة غير في بيتي بوحدي، بديت كنبكي. حتى جات ماما كتقول لي مالك بنتي راك ما عجبانيش راه ماشي هي هذيك، جلسات حدايا بقات تعنق فيا، عرفتي انا زدتها البكا، وما دايرين فيا واحد الثقة بوحدها خايبة بحال هكا والديك، وانا شنو غنايضه كندير وما في راسهم والو. وانا عمري كنت بحال هكا، كنت غير نقول لماما شنو وقع ونعاود لها كلشي هادشي اللي في ديك اللحظة جاني في راسي، ولكن قلت ما كاينش لاش غنكبر الموضوع ونشرح هادشي، قلت ما المهم اللي غندير هو بكيتها وننسى هادشي وصافي. وبديت كندم على هادشي كامل اللي درت وكنشوف فين موصلني. وماما غير قلت لها والله الا ما راشقاش ليا واقيلا بديت les règles، والله ما كاينش حاجة ماما صافي. وقلبنا الموضوع بان راه ما كاين والو، ولصقت في القراية دابا غنبداها وخايفة من stress وزلقات. ديك الساعة باش ما نطولش معاه في الهضرة قلت لي غتعطيني 4000 درهم حيت هي اللي كنتي موعدني فيها في ال projet وهي اللي جيت على قبلها باش نخدم، ولا راه ما غنسكتش. قال لي ها ها ضحكتيني السير اختي شبيني وبينك، وانا نصيفط ليه داك الفيديو حيت عصبني وكتبت موراها دابا ولات 7000 درهم. هاي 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 كتنيغوسي السيد كاع سوت خونا غبر 3 ايام ما سمعتش منه شي حاجة، ولكن وراها جا هو يصيفط لي message قال لي شحال نعطيك واش حيدي داكشي، ما بغيتش نجاوبو انا في الاول، هو عاوتاني كتب لي قال لي ما طلعتيش ساهله والله لا بقات فيك. هذا اختي راه الشيخ هذا ماشي influenceur. المهم شوية بشوية بدا كيرغب ويزاوج بس زعما نمسح الفيديو اللي بصح في الاخر مسحته حيت هادشي اللي اتفقنا، راه كون كان باقي عندي كون وريته لك. اختي ما توريني ما سير وراي البوليس عاودوا لك عليا انا la brigade، والله الا وراي ليه قاضي ديال ايامات رمانه وبرطال. صافي قال لي نعطيك ديك 7000 درهم ونساو هادشي كامل. ايوا صافي انا ملي جيت نشوف لقيت في الصراحة من هادشي ما خسرت والو، الحمد لله تصوفيت مش كان غيطرا، ومن الفوق خرجت رابح 7000 درهم. وجا عندي وراه كياكد ليا زعما مسحي داك الشيء، كونفيرمي ليا اكدي ليا، ما جاوبتوش وبلوكيتو باش زيدني تيمرض في راسو. ومورا هادشي ديك ال page ديال تيك توك مسحتها كلشي تحيد فيديوهات، واخويا نكذب عليك هادي والتوبة الحمد لله ما طراتش شي حاجة خايبة ولا ما درتش شي شوهانيت، ونقدروا كاع نقولوا خرجت رابحه كما قلت، ولكن الطريق كانت تضيعني في حياتي وتخرج عليا. وجاب الله تعلمت.